احنا بنتكلم على مشهد اساسي. المصريين عايزين يرتاحوا، المصريين عايزين يعيشوا، المصريين عايزين يستقروا، المصريين عايزين يأمنوا. كل ده مش هيحصل بالنوايا وبالحماس، وكل ده مش هيحصل ب يعني اناشيد وطنيه في التلفزيونات، وكل ده مش هيحصل بروح بالدم ونفديك، ما فيش هينفع، ولا والمبايعات والنفاق ولا يعمل حاجه خالص. اللي هيعمل ايه؟ خطه علميه حقيقيه مدروسه موضوعه من مصريين لتقدم بلدهم. انما المفاجآت دي والعشوائيه ونطلع قرارات مش عارفين اصل دي لا ايه ده؟ لا ده احنا نغير هنا سعر الفايده، لا ده احنا مش عارف نلحق نجيب الدواء، نلحق يا سلام. كنتوا واخدين بالكم انه المستشفيات الجامعيه في مصر بتلبي احتياجات 65% من المرضى؟ مش مدركين كده.